حلف النعاس الا جاني، وانا مازال ما قلت لكم على هاد ال dessert هذا اللي عندنا. شو سبحان الله، كورة ها صفرة، واخا الكاميرا ما عطاتهاش حقها كتبان لكم خضرا، انا كتبان لي صفرة. هادو نتوما مالين الخير، سميتها honeydew، الناس ديال فرنسي تقول لها melon miel. المهم غنحلها لكم على قبلكم، ما خاصنيش نحلها لكم تشوفوها كي دايرة. هي بسم الله، تي كيدوز فيها الموس بحال تدوزوه في الزبدة، سبحان الله. ها نتوما، ها شفتوا كي دايرة من داخل. غندوقها لكم ونقول لكم كي دايرة. شو زبدة، سبحان الله، مذاقها بحال ديك السويهله الحلوة الزوينة، سبحان الله، تقول غير هي.